ويلي ويلي عاود تاني شباب. لا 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 مستحيل مستحيل شباب هذا المتجر. لك ثواني، وين الكاميرا؟ هون. حبايبنا الكرام كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كيف احلى ناس حبايبنا. شفتوا بعينكم يعني ايش هذا؟ ايش هذا المتجر؟ اللوز اللوز حبايبي، مثل ما انتم شايفين يا اساطير، يعني عن جد شيء لوز، شيء اسطوري شباب. التيشيرت هذا لوز اللوز حبايبنا، الشعارات وما المتجر يعني شباب. هذا المتجر صراحة دخلت هذا ال server شباب، هذا ال server برازيل، دخلت هذا ال server شباب يعني oh my God شباب الاشياء الموجودة فيها، الاشياء الموجودة فيه. والشيء اللي شباب انا يعني ما بعرف الشيء اللي انا اللي ما اعرف شو بدي اقول لكم، متفاجئ فيه. وشوفوا نسبة الحظ، اول مرة بضرب شباب، اول ما ضربت لا ضربت اللعبة، ما ضربت اللعبة يعني، اول ما دخلت اللعبة وكان بس اجاني الحظ 90 شباب، بس ما كنت عم بسجل، بس فكرت كنت عم لا فكرت عم بسجل. لا حبيبي والله خلينا نركز شباب، ركزوا معي شباب. هون عندنا شباب الحزمات الاسطوريات مثل ما انتم شايفين، شيء عن جد شيء اللوز اللوز شباب. في صناديق حب وما حب واشياء الصراحة ما بعرف شيء عنهم، ماني فاهمان شيء بهذا الامر شباب. رقصات وما رقصات يعني عن جد شيء wow. okay حبايبي، خلينا نعمل تبديل نشوف الطرف الثاني. عن هذا ال skin شباب، ال skin البوكسر الملاكم، وعندنا بطاقات حاضنة، وعندنا هذا ال skin تبع هذا ال skin القديم الذئب الرمادي حبايبي. هذا ال skin شباب كان، اوه هذا كمان ال skin هذا القديم. لا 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 لا, لا شباب، شوفوا السكنات شباب، شوفوا السكنات الموجودة شباب، السكنات والرقصه. اوه كريستيانو هلا بو عليك. لا حبيبي والله. عن هال skin طباخ وما طباخ شباب، عن جد شيء اسطوري لوز اللوز بهذا المتجر شباب. طبعا شباب هون خلينا نشوف، طبعا ما بعرف اذا في موجود فيه ال fire pass ولا مش موجود، ما بعرف اذا لاحظت انه موجود، بس بالعادة بهيك متاجر شباب دائما بيكون فيه موجود ال fire pass. حبيبي والله وينه؟ مش موجود، غريبة والله. okay يا اخي ثواني حبايبي، والله الصراحة انا شباب مستغرب انه ما في fire pass. ليك شباب بدنا نجيب اهم الاشياء، رح نشحن جواهر حبايبي. هنيجي لهون بس ناخذ ال ID. okay ladies and gentlemen، طبعا شباب في كثير احداث بهذا ال server يعني عن جد هبني يعني. okay الصراحة يعني هذا ال server معلم دوخني دوخني اقسم بالله. okay ladies and gentlemen شباب شحنا 2200 جوهره شباب، رح نرجع على الشحن التراكمي. هون ناخذ حصل هذول، هون ما عندهم جواهر هون معلم، ما يعطوهم جواهر. لا يا رجل لا يا شيخ. لنشوف شباب اذا في شيء top up ولا شيء top up شباب بنحصل عليه. طبعا هون عندنا هذا الحدث شباب، هون طبعا متجر التخفيضات، متجر الغامض. هون عندنا هذا ال skin شباب، skin اسطوري كمان الصراحة. عن جد شيء لوز، عن جد هذا الحدث ما فهمنا منه شيء. okay نعمل هيك وبنختار الرقصات. اوه اللي شوفونا هالاشياء شباب، شوفوا الحقيبة شباب، شو الحقيبة ما احلاها، هالحقيبه عن جد شيء اسطوري. okay شباب رح نرجع لهذا الحدث بعد شوي، نشوف الاحداث الموجودة كمان عن هذا ال skin شباب. عن جد من احد السكنات. هل نعمل هيك معلم، نعمل دويره ندورهم نشوف نفس الشيء هذا ال skin شباب، يعني عن جد احداث اسطورية. بس قول ها يا اخي تاكد. هلا هذول شباب التكونات، هذول التكونات يوم الحب شو هي ما بنعرف معلم. جبنا الرقصة معلم، قلت لحالي اكيد كان في قول. يا سلام عليك معلم حبيبي والله، لوز اللوز bro. شوفوا الاحداث هون يا شباب، شوفوا شوفوا معنا هون الاحداث شباب، كل شيء موجود عندهم معلم، كل شيء بتاخذ هون عندهم معلم token، عندهم kick kick يعني بتغير معلم، بتاخذ بتجيب جاتو وبتغير معلم. عندنا معلم ما لازم ما لازم تجيب جاتو، لازم تجيب حبيبي والله. okay عندهم هون كمان حدث كمان معلم، قول لي القميص القميص القميجه القميجه البيضاء ديالي يا الخوه ديالي. شوفوا معي شباب حبيبي والله لوز. هنشوف الثاني، قول لي شوفوا الحل. لا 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 شباب لا لا شيء مستحيل. شوفوا هي كمان شباب، هذا كمان من اندر سكنات كمان، يعني عن جد شيء اسطوري شباب. okay قول لي شوفوا الشعرات، شوفوا الشعرات شباب ما احلاهم حبيبي والله، حبيبي والله شعرات لوز معلم. هذا نجي لتحت شوف عنده كمان احداث جميلة جدا حبيبي والله. شو هي جميل والله، اشياء لوز معلم، اشياء لوز اللوز. قول لي هون عندهم. okay شباب خلينا نرجع على المتجر شباب، نرجع على المتجر التخفيضات اول شيء ونجرب نجيب السكنات شباب. بدنا نجيب ابو السكنات شباب حبيبي والله، نجيب اول skin، نفتح معلم حسنا، ونجيب skin الطباخ، نظبط الوضع بالسكنات شباب. لازم نجيب السكنات معلم، يعني عن جد هبني هبني هذا الرقصة ب50 يا بلاش. هذول القسمات ما بعرف هذه القسمات شو القسمات شباب، رح نشوفها بعد شوي. وشو في كمان هون عندنا شباب؟ عندنا هالصناديق حصلنا عليهم، خلينا نجيب ال skin هذا شباب، ال skin هذا اللي بدي اجيبه شباب، هذا ال skin لازم نجربه شباب، لازم نجربه ونشوفه جوا اللعبة، ضروري ضروري معلم. عندنا شوية قصايم شباب، حاضر. الحاضنة ونجيب هذا ال skin شباب الاساطير التمانو. يا سلام عليك، يا سلام عليك حبيبي. skin الدب، skin من اندر سكنات شباب حبيبي والله. وهذا ال skin معلم، شوفوا شباب 2000 جوهره شو كم جبت شباب، شوفوا 2000 جوهره كم جبت شباب، شوفوا 2000 جوهره كم جبت شباب، شوفوا شو عم بجيب شباب، شوفوا دخيل الله. يا سلام عليك، حرقنا ابو الوضع. تجيب كريستيانو معلم، ليش لا؟ نشكلز الومر. عندنا هاي قسام، لنشوف شو القسام شباب، والله ما بعرف شو القسام، لنشوفها بعد شوي. طبعا عندنا تبعت ال token، هي ما اعرف شو الصندوق هذا، خلينا نفتحه، نشتري واحد ثلاثة، فتح. هذا الصندوق بيعطونا كيك حبيبي والله. ويلي اعطاني قناع، حلو حلو حلو. لا يا ربي مستحيل، لا يا ربي زنجبيل. شوفوا ال skin هذا معلم، شوفوا ال skin هذا، قول لي قول لي قول لي قناع. لا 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 شباب، لا لا لا، يعني عن جد عن جد شيء غريب عجيب اقسم بالله شباب. هل هل هل, هل لازم نروح نعمل تبديل؟ okay نجيب كمان هدول كمان، وينهم الباقي؟ هذا شو هذا الحب؟ هذا نشوف هذا معلم نفتح. okay راح نشوفه بعد شوي شباب، نفتحهم، يلا نفتح معلم شو راح يطلع لنا؟ حذاء، okay حبيبي، وش اعطونا الشعرات واعطونا الاشياء، حلو. لوز اللوز هذا هو شباب، هذا يلا جيب روح ابلع. قول لي ويلي يا اخي والله لوز، والله لوز شباب. هذا ال server، ايش هالمتجر؟ اقسم بالله شيء باللوز معلم حبيبي والله. شو بقى عنا؟ اول سحب في جواهر يا boy حلو. هيدي نشوف شو اخذنا ما اخذنا. عنا هذا معلم 27 جوهرة يا زلمة، ليش لا؟ افتح معلم سكنات اسطورية شباب يا اخي. هلا حساب صار فيه سكنات شيء باللوز. هذا معلم 60 جوهرة، نجيب معلم نضرب الحاضنة، نشوف حظنا بالحاضنة بعد شوي. شوفي كمان شباب، ما حرقنا ابو المتجر، حرقنا ابو المتجر شباب، ما يعني حقيبة مش كثير مهمة. نشوف بعدين شو في كمان هون. جبنا هم الاشياء شباب، ما راح نجيب يعني، خليها 300 جوهرة نشوف شو راح نعمل فيهم بعد شوي. okay لا شباب ندخل، فرجوا لي على ال skin. لا طول بالك، حط له كريستيانو معلم، هذا ال skin بده بعيد من المنزل، افتقد عائلتي. حبيبي والله بعيد من المنزل فقدت عائلتك، الله يخلي لك عائلتك حجي حبيبي والله، الله يخلي لك. شوفوا السكنات شباب اللي حصلنا عليها، شوفوا شوفوا السكنات اللي جبناهم شباب، شوفوا السكنات، شوفوا شوفوا شوفوا، تفرجوا معي شباب، تفرجوا معي على السكنات. يا سلام يا سلام يا سلام عليك، تفرج معلم حبيبي والله، اقنعه وما اقنعه يا لطيف يا لطيف. ايه طمانو شباب، رح نجيب هذا ال skin شباب، نبقى هذا في ال skin شباب، هذا ال skin معلم. انا وانت صديق واحد حبيبي والله. شوف الشعرات شباب، شوف الشعرات وال يا اخي والله هذا الحلاق معلم اسطوري يا زلمة. شوفوا قصة شعره يا زلمة، احسن من قصة شعري حبيبي والله. نظاراته معلم، نظاراته شي باللوز، ما في هون. الكنزة التيشيرت، تيشيرت مع هذا الوش اللي مع هذا التاتو ولا ما بعرف شو اسمه تاتو والله. لا شباب صراحة شباب الخفة، الخفة شباب تصبح الافضل اديداس، تحتاج الافضل. خفة اديداس شباب، الخفة اديداس حبيبي والله. okay شباب، وين لازم نروح لنا شباب؟ ولا لازم والله ما بعرف وين بدي اروح هذا الحدث، اقسم بالله ما بعرف وين بدي اروح. هاي ندخل هون شباب، شوفوا شوفوا هذا المعلم ناجي هيك، ما اعرف نخبص شباب، نخبص ما اعرف، نحط هاي ما اعرف كونغ فو ولا نحط هاي معلم كونغ فيو، ثواني نحط هاي مثلا. لازم نختار شغلتين يعني، ثواني وشو هاي؟ نعمل confirm، شو راح يعطينا معلم؟ اقسم بالله معلم ماني فهمان شيء هون يا معلم حبيبي والله. بعدين بنشوف معلم، طول بالك بعدين نرجع لهذا. خلينا نشوف اللي شو هون بال Lucky Royale عندهم حبيبي. ويلي عندهم هذا ال skin، هذا ال skin، اوه هذا ال skin قديم. لا يا ربي مستحيل. 20 بطاقة حاضنة معلم نحرق ابوها. لا يا ربي لا معلم. اول شيء يعطونا قناع، عندنا 3 اقنعة والله يا سلام. حرق ابوها معلم، اخذنا قناع معلم شي باللوز. ال diamond قول لي عندهم هذا تبعت ال هدول هن البطاقات شباب، هدول هن البطاقات عندهم حبيبي والله. بطاقات الحمر اللي قلت لكم عليهم يا boy. هات لنشوف الحظ معلم. حصلنا على الرقصة معلم، لوز اللوز يا اخي. حسن قول لي شو هالقناع، شو هذا الصندوق عن شوي؟ ما بنعرف معلم، رح نكتشف اكثر server معلم جاب لي ال هذاك اوه شوفوا هي معلم، شوف هي حبيبي والله، حبيبي والله. شو هاي؟ ويلي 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 والله شي لوز معلم، شي لوز شباب، شي باللوز شباب. نجي لهون gold، ما مش مهم gold. ال iron بنعرفه شباب حبيبي. هذا هو شباب، هذا الفيديو نزلت لكم فيديو عليه يعني اليوم ما صار له 24 ساعة شباب، روحوا شوفوا الفيديو حبيبي والله. okay شباب، خلينا ندخل على الخزنة شباب، شوف شو حصلنا من الصناديق. اوه هذا هو الصندوق، نفتح حبيبي حبيبي والله. والله شباب شيء اسطوري الصراحة، يعني عن جد شيء. هذا ال token بطاقة الحب شو رح نستفاد منه معلم؟ خلينا ندخل على الاحداث لنشوف شو نقدر. شفت احداث، شفت شغلات عملات. معلم حبيبي والله. طبعا شباب رح نخليها جوال، ما رح نستخدمهم. هذا ال skin شاب، في ال skin هون رح ينزل قريبا ان شاء الله. okay رح نحرقه بال server حبايبي. okay الان شباب عنا 44 كعكه، 44 كعكه شباب عنا. يا اخي والله ما اعرف شو بدي اجيب شباب، ايمتى الحدث هذا يخلص؟ عندنا 13 شهر حبيبي والله. شو بدنا نجيب شباب؟ شو بدنا نجيب شباب؟ الصراحة ما اعرف. نجيب الحقيبة مثلا هي، ولا هذا ال skin؟ قول لي هذا ال skin تبع الابادة. والله شباب ما اعرف بصراحة، ما اعرف حبايبي. يلا معلم نجيب نجيب هالثلجه، يلا نروح نجيب الثلجه معلم، نجيب كل شيء موجود معلم، نجيب هذول، يلا نجيب هذول عادي، نجيب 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 لحتى نشكل زي القمر معلم. غير متوفر وما اعرف شو. okay هذول جبناهم معلم. هلا في شيء ثاني، البليله، الذرة، هاي من وين بنجيبها معلم؟ اكيد okay اكيد بشي حدا شاب مو مفهوم منه، بس يعني شوفوا يعني تكون عنده شاب عندهم هاي القميصه يعني. حبيبي قول الحقيبة يا معلم، جيب الحقيبة معلم بدون ما نفكر. الحقيبة، جبنا الحقيبة معلم. هذا السكنات معروفات، بيت الشواطئ ما شواطئ حبيبي والله. الشعرات كمان شي بالاسطوري، شي باللوز. okay ladies and gentlemen حبايبي، شو هذا؟ شو الحدث هذا معلم؟ هذا تبع يمكن عندهم حدث. هذا الحدث، قول لي شو هذا؟ ايش هذا؟ نفس الشيء ال token. هذا هو تبع الكعك ومع كعك واشياء. يا سلام. okay عندنا هون يا شباب شيء اسطوري. قول لي نزل عندهم هذا ال skin، شو هذا؟ what is this؟ what is this شباب؟ خلينا نختار هون. لازم نختار. هذا مثل ده من لا خلينا نشوف. نحط هذا معلم، نختار هذا، نختار هذا، روح. لا والله نختار هذا احلى، نعمل confirm حبيبي والله. هذا عندهم تجميع token وما token، شباب نحصل على السكنات. شي باللوز، شي باللوز، شي كثير حلو. هذا ال skin لوز كمان. والله شيء اسطوري شباب، شيء اسطوري الصراحة يعني. هذا بس بدنا ندخل هيك بشغل تقليدي شباب، ندخل يعني نجرب نشوف ال skin شكله يا زلمة، نشوف شكله معلم. الله يرضى عليك، نشوف شكله حبيبي. متجر اسلحة ما في شيء معلم حبيبي والله. ندخل نشوف ال skin يا حبايبي، شكله زي القمر. let's go. شوفوا المعلم عندهم اللعيبة ولا مش لعيبة. روح. okay ladies and gentlemen، ال skin هذا هو ال skin حبايبي الكرام، مثل ما انتم شايفين وراي. والله الصراحة يا شباب يعني بالنسبة لل skin يعني عن جد شيء حلو ومرتب وشعرات واشياء جميلة جدا يا جدعان الحلوين. اطمنوا خلاص حبايبنا يكفي نطلع شباب لانه تاخر هيك رح نتاخر عليكم كثير شباب من الاخر هذا ال server هبلني، احداث هبلوني، رفعوا لي درجه الوجع الراس. okay ladies and gentlemen حبايبي الكرام، هيك بكون تم مقطعنا اليوم شباب. طبعا شباب نصيحة من الكل، بالنسبة لل fire pass ما شفت انه في fire pass. بنصحكم شباب انكم رح ينزل، اكيد رح ينزل متجر تخفيضات عنا، اذا نزل عندهم اكيد رح ينزل عنا شباب. okay تسريبات معلم حبيبي والله. هيك بكون تم مقطعنا اليوم حبايبنا الكرام. لا تنسوا تشوفوا المقطع نزلت لكم اياه على قناة اليوتيوب شباب. برجع رح اكرر لكم بكل مقطع بدي اذكركم تروحوا على القناة الثانية شباب، لانه طلبتوا مني انزل لقطات جلد وشيء اسطوري. okay حبيبي والله روحوا شوفوا، واذا ما عجبك معلم قل لي ما عجبني، اكتبوا هنيك قل لي عليه ما عجبك. okay حبايبنا والله بشوفكم على خير، بشوفكم مقاطع جديدة. see you، bye bye.